زولا عسلامة مرحبا بنا فيديو جديد. السلام عليكم ديما قبل التلفزيون ان شاء الله سعدة مس إيجازين ملها. السلام عليكم نستوالي مع الغوند ديال من الكاطو. يعني سهل ماغي. خدمتك نورمالمون لي زالجيريا يقزغنت. كينيا وندينا صح كان يتما لا ميثود نصح لا وسط نصح ديما تدار أميارة يعني معروفة. مي بدلا غاس شويه لا ميثود دينو انت تخميت الجون تشينا اكل سكر كلاص انكي خماس لا كونفيتور اكل نواد كوكو وذا نكيد انت تخمس سويدي كان كيني خمختن. السلام غدا وندعجب لا غوسة تقول ساقينا واش تثاق لي جام اكل لي كومونتير ما يلو طابوني غير السلام غتابوني سو ماشين بغيت تجد كومونتير حلاوه زين محميني. زلف اللون. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل في صحه جيده. في الفيديو تاع اليوم تلقاكم كامل في احسن الاحوال. اليوم فيديو جديد وصفه جديده اللي هي وصفه الحلو اللي ديما نقول لكم ربي يحل اياماتنا واياماتكم ان شاء الله. ان شاء الله تكونوا جوزتوا une excellente journée، جوزتوا نهار شباب يا ربي. اليوم كما قلت لكم الوصفه الاصليه من عند يارا بصح بلمسة الخاصه. هذه هي يعني بالتقريب تشبه اللي داتها يارا بالجو تاع القارص ولا تشينا مع سكر كلاص، وانا درت لها المعجون مع نواد كوكو اللي يعني متوفرين في كل بيت جزائري، وتجي خفيفه شيشه القهوه العشيه وخاصه لضيوف الغفله. اللي نتمنى تعجبكم. باش نديرو هاد الوصفه نسحقوا فيها نبداو بسم الله. نبداو بسم الله كليزان. لهنا عندي نص كاس تاع زبده تكون بحراره الغرفه ونكمل لها بالزيت، يعني قيس الكيل اللي حبيتوه. اذا كيسعيغ الكيل خمار نص بالزيت نص ذودي غادي لي يفسي. لهنا عندي كاس الا اسبوعين تاع السكر العادي. اذا كيسعيغ الكاس سنقص غاس سيني روضل فينان الزيت اكلوديا. لهنا انتي تقدري تستعملي سكر كلاص الا عندك. لازم تخدموا السكر كلاص ما الا بغيت تخدمه يعني انا مدياس يسهل. لهنا عندي نص كاس تاع مايزينا. اذا كيسعير نص من الكاس لا مايزينا اكني ونسكني على كينا الكاسي هني قصه كينا ضمقرن. الكاساكينا مشطوحه ما كنيت ولا مسعه القاعنيه وكسر صافي يولي على بها يجي فاكن. لهنا كيما كنت نوري لكم بلي يعني يجي في النص نحيولو غير هذاك القاع. لهنا عندي مبشور حبات تاع التشينا او البرتقال اللي يصير من زست دورون، ونسحق تاني قرصه ملح بيان سور اللي تعديل ذوق. داك حوايج عطاني كي شفت الملح يوتني الخمالي كليبر ديال الملح اكل السكر يتصفر الكاطو يتصمت سايغ سنات ملالين. داكيا تيملالين كسينتي شويه في الفريجيدير قبل تخدمو. ايوا كنا مدسمت سهلنت ما خمض لاباطيم. لهنا عندي جوج حبات تاع البيض كيما نقولكم دائما نحوهم قبل يعني يكونوا بحراره الغرفه. لهنا الا حبيتو يعني درتو الزبده مع السكر تقدروا ديروا هذيك الزبده تذوبوها ديريكتومون مع السكر بيديكم. ولا هنا انا كي عاد عندي الزيت وشويه تاع الزبده درت البيض مع هذاك السكر. لهنا اللي حبت دير لافاني دير، انا درت غير لو زيت دو سيترون دورانج نورمالمون. كيما قلت لكم ندوبو السكر تاعنا كامل حتى نشوفوه بلي. من بعد نجيب هذيك الكيله تاع الزبده مع هذاك الزيت ونزيد لهم من الفوق كيما راكم تشوفوا. لهنا حركتها حتى ولات لي كيما لا كريم. لازم يولي لا كولور تاعها لازم تولي بيضه باش يذوب لكم السكر باش الكاطو تاعكم ما يجيكمش يابس. داكا وين ولدني من نخدم سكر تملاليني بيان سور راني نخمش الملح. لهنا ما قلت لكم قرصه تاع الملح بلي درناها مع الاول. كما قلت لكم باش نزيدوا هذاك الزيت مع هذاك مع هذيك الزبده لازم نكونوا حركنا هذاك البيض مع السكر حتى يذوب لنا كامل السكر حتى تولي لا كولور تاعها بيضاء. تما لما تغال تملات ايوا كلاس نرنو ودينيا كذا باردون كذا الزيت. من بعد نضيفوا لها لو زيت دورانج. لهنا لو زيت دورانج من الاحسن ديروا بكميه كبيره باش يجيكم هذاك الذوق. يعني الا حبيتو ديروه في لو جو تاع التشينا تقدروا تنقصوا في هديه خاطر راح يتشرب لكم. داكيا كني ودنيا غاد بريفيرونس تخدم لنا لا كونتيتي تقسيس هكا
الجزائري هنا كاين عندنا لا غاويين القارص كاين تبغي ما الا تبغي تخمض الجوات تخمض شغل ما كتسي غاز داخل الجوني زمر تنقص لا كونتيتي لو زيست دورونجني لو زيست دو سيترون ومن بعد داوي غير الفرينه الى تنسيف. لهنا الفرينه تاعنا عفوا لازم نغربلوها باش الكاطو تاعنا يجينا خفيف ونضيفوا لها لا ليفور شيميك كيما قلت لكم كيس خميره كيميائيه ولا 10 غرام داكيا نانو الفرينه نيا الا قت نسيف ودا نيا الا قص نخدم فهمتوت يوث نتاشيت كان اتيليان توزن 10 غرام كملا تخمغا كيف كذب لغه تحريكها سفوي ومن بعد سيرنا شتشط الخدمه كان سيفوضان الا قرات تعرفها يوكلوا ذا التغرره. لهنا نجيب نكمل لها غير بيديه نضيف لها في الفرينه حتى نتحصل على عجينه تكون طريه كيما عجينه لي صابلي كما قلت لكم نديرو غير بالاصابع ما نديروش يعني نعجنوها باش ما يجيناش الكاطو تاعنا يابس. لهنا حبيت برك نقول لكم كي تكوروه يعني طيبوه كامل الا حبيتو ديروه كيما درتو انا تقدروا ديروا ديريكتومون لا كونفيتور ولا خليوه حتى يدفى لكم يعني يولي ماشي حتى يعني يبرد كامل. دخلوه شويه في الجو دو سيترون ولا جو دورانج غير هكذا شويه نعصروا جوج حبات هكذا ولا دخلوهم ونحوهم ديريكتومون ديروهم في سكر كلاص ولا حبيتو ديروه كيما انا لكم الاختيار. داكي كيبغيك خدينا بلي سمات مسوك تيني بغانا تخدم قلجون القاصنا قلجون تينا تاع صرصنا تقارصتي نغ تاتشينات على حسب لا كونتيتي تخمر تجي هذه سمير كان كشويه مش ما صمد مليح تقرط كان هاد الجوني واحد 5 سكوند داكيا كسيتي داريت ديريكت دار السكر نيا ايوا كنا لم يطف. لهنا بعد ما تحصلت على عجينه تكون طريه لهنا تقدري توزنيهم. انا وزنتهم باش يجوني كامل كيف نورمالمون درت فيهم 25 غرام ولا 20 غرام هكذا. المهم نتي والحجم اللي حبيتيه داكيا كذا وندينا بلي زمرت وزنت زمر خاطي داكوش في غير الا 20 غرام يخدمنا ولا 25 المهم زعما ما تخمم 30 لكن تبغي غنطفى الكاطوين المتغاقن نقتزوها. لهنا حبيت برك ننبهكم بلي ما تضغطوش عليها هكذايا بيديكم غير هكذا باطراف الاصابع تجيكم سهله كيما راكم تشوفوا لهنا نديرها غير هكذايا باش تتلم لي ماشي حتى نخرج لها كامل هذاك الزيت وبيان سور نخلي لي سباس بيناتهم كيما راكم تشوفوا وندخلهم على الفور يكون مسخن ديجا من قبل كي نشوفوهم حماروا لي من تحت نطفي عليهم ونخليهم يبردوا لي. من بعد نجيب لا كونفيتور ندهنهم هكذايا من الفوق ونحطهم ديريكتومون في نواه كوكو داكيا ما كني ولدني غا نتخمر كني غا نتنوزن ما يلو صعيبه الميزان زعما تخمض عينك هي ميزان كنقرا كني ستيب كتطفض شحال ديجا ما تخدم الضايت ما تشوفوش امتى تطفض ليكيليبر ني كان مدس باردون تطفض القسم ني كان هذا مدس سوا كان يعني غادي هو الفوفوسي مصافى مدسات لهكا. لهنا كيما راكم تشوفوا ديروا في ان بول هكذايا باش غير تهزوها هكذايا تجيكم كامله على الاطراف يعني ما تمسوش الحبه تاعكم بزاف داكا ما كنيو الدنيا غتنسو ميت ولا كانت خوخي دوك سير السلسه وماشي غير لما طوالو كيتخوخي معليش ما الا شقاونا كشويه يعني سي با غراف يعني نورمال صافي داكيا كني ولدني راس نتمخم لا كونفيتور ومن بعد ندم البول دو بريفيرونس تخدم داك الحاجه تيلي تغمق شويه ايوا كنيا وتتباطا لانواط كوكو يانا وتتمصي دارا نحسوفوسي. لهنا كيما راكم تشوفوا غير بالبانسو ما نديروش بزاف تاع المعجون وندير لهم لانواط كوكو كيما قلت لكم اللي حبت ديرهم بلو جو كيما الوصفه الاصليه تقدري ديري جو دورانج ولا جو سيترون ديريهم 5 ثواني لا اكثر غير باش يعني شد فيهم من بعد تنحيهم ديرهم لي سكر كلاص. لهنا كيما راكم تشوفوا الوصفه تاعنا جاهزه ان شاء الله تعجبكم وتسيوها يعني خفيفه ظريفه ميم سي ما عندكش الزبده تقدري ديري ديريكتومون الزيت داكيا راك ولدينا بلي ميم سي صعيده راه اودي زعما تخمر ديريكت سي الزيت. ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم ان شاء الله تسيوها وتفرحوا بها ولادكم. نقول لكم تهلاو لي في روحتكم نحبكم بزاف نلتقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع وصفه جديده. ما تنسونيش في لي جيم ولي كومونتير الحلوين الباهيين كيما نتوما داكيا راه شكرا لا فيديو يقيم 3 ولدينا رجع ولا هنا التلبيت جراتي تزين هذا ولا عجب وشتو ترى لي جيم اكو دي كومونتير
حملها كون تصدست، تحضروا في منون أفني فيك ساعة الخير إن شاء الله. سلام.